السعي بين الصفا والمروة تكريم رباني للمرأة. هذه الحلقة حلقة خاصة بمناسبة اقتراب أيام الحج. سوف نسلط فيها الضوء إن شاء الله تعالى على مظهر مهم من مظاهر تكريم الإسلام للمرأة من خلال السعي بين الصفا والمروة، فهيا بنا إليه. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. خرج سيدنا إبراهيم صلى الله عليه وسلم إلى صحراء مكة حيث لا يوجد فيها لا ماء ولا زرع، ومعه السيدة هاجر رضي الله عنها زوجه، وولده إسماعيل صلى الله عليه وسلم، وكان لا يزال رضيعا، وترك معهما جرابا فيه تمر، أي وعاء فيه بعض التمر، وسقاء فيه ماء، ثم انطلق. فتبعته السيدة هاجر وسألته: يا إبراهيم، الله أمرك بهذا؟ فقال: نعم. قالت: إذن لا يضيعنا. فانطلق سيدنا إبراهيم انطلق بعيدا داعيا المولى جل وعلا لهما: ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. وبطبيعة الحال يعني بعد فترة نفد الماء من السيدة هاجر، فأخذت تروح وتجيء يعني مهرولة في موضع السعي بين الصفا والمروة الآن، باحثة عن الماء. وبعد أن سعت 7 مرات جاهدة في موضع السعي، سمعت صوت، فإذا بملك بحث بجناحه حتى تفجر الماء، فأخذت تغرف بيدها في سقائها، ثم شربت، ثم أرضعت وليدها. وبذلك تكون السيدة هاجر رضي الله عنها هي أول من سعى بين الصفا والمروة، وفي ذلك يقول صلى الله عليه وسلم: فذلك سعي الناس بينهما. يقول تعالى: إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما. فالسعي بين الصفا والمروة هو ركن من أركان كل من الحج والعمرة. أخرج البخاري ومسلم عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: ما أتم الله حج امرئ ولا عمرته لم يطف بين الصفا والمروة. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: خذوا عني مناسككم. فخذوا وفعل أمر يقتضي إيجاب الاقتداء به في سائر الأفعال وفي سائر أفعال المناسك. وقد سعى النبي صلى الله عليه وسلم بينهما، فوجب الاقتداء به في ذلك. إن الصفا والمروة من شعائر الله. الشعائر هنا جمع شعيرة، وهي العلامة، مأخوذة من الإشعار بمعنى الإعلام. ثم لما أضيفت كلمة شعائر إلى المولى جل وعلا، دل ذلك على أنها من مظاهر عبادته ومن أعلام دينه التي شرعها جل وعلا علامة للناس. يعني كل شيء يكون علما من أعلام طاعته، يعني آية أو دليل على طاعته، كان من شعائر الله: الصلاة، الصيام، الزكاة، الحج، وكذلك إقامة الجماعة والجمعة وهكذا. فخلد الله جهد هذه المرأة الصالحة بأن جعل السعي بين الصفا والمروة من شعائره جل وعلا. تخيل أنه في كل مرة يسعى المحرم بين الصفا والمروة لم يقصد الشرع فقط أن تصله تلك الذكريات عن هذه المرأة الطيبة وهي تسعى وحيدة مستنفذة كل طاقتها في الحفاظ على وليدها، وإنما أيضا قصد الشرع إلى أن يقتدي بها كل مسلم ويمتثل خطواتها في السعي الدؤوب، واثقا في مولاه جل وعلا في الوصول إلى هدفه، وبأنه سبحانه لن يضيع أجر من أحسن عملا. وفي الحقيقة لم يقف الأمر عند كون السعي بين الصفا والمروة ركنا ومنسكا فقط، وإنما قد أباح سبحانه فيه
ما لم يباح في غيره، أباح في بعض أحكامه ما لم يوجد في غيره. أقصد مثلا أنه يجوز السعي على غير طهارة، يعني يجوز للحائض أن تسعى بين الصفا والمروة، لأنه صلى الله عليه وسلم قال لعائشة فاقضي ما يقضي الحاج غير ألا تطوفي بالبيت. يعني طبعا السعي على الطهارة أفضل، ولكن يجوز ذلك. وكذلك يجوز للمسلم، لأي مسلم في أي وقت شاء أن يسعى بينهما، مصداقا لقوله تعالى ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. هناك نقطة قد اتضح بالحسابات الهندسية أن الطواف حول الكعبة المشرفة 7 أشواط، من أقل مسافة من مسافاتها الأصلية. الطواف حول الكعبة 7 أشواط يساوي المسافة بين الصفا والمروة لشوط واحد. يعني قبل أن نستكمل هذه النقطة هنا فقط نوضح الفرق بين الطواف أو معنى الطواف ومعنى السعي. الطواف عند علماء اللغة هو الدوران حول الشيء، وذهب بعض علماء اللغة إلى أنه مطلق المشي. أما السعي النبي صلى الله عليه وسلم يقول فذلك سعي الناس بينهما. السعي هو المشي أو هو القصد إلى الشيء. وقد يطلق أيضا الطواف على السعي في قوله تعالى فلا جناح عليه أن يطوف بهما، معناه فلا جناح عليه أن يسعى بينهما. وكل من المعنيين الطواف والسعي موجود في السعي بين الصفا والمروة. يعني ليس بالضرورة أن يكون الطواف هو الدوران حول الشيء، يعني نقول ليس بالضرورة أن يكون الطواف هو الدوران، وإنما هو الذهاب والإياب من شيء إلى آخر. على ذلك فإن كل من السعي والطواف موجود في السعي بين الصفا والمروة. يمكن أن نقول إن بداية الطواف يكون سعي، نعبر عنه بالسعي، ثم إذا تكرر كان طوافا. أقول إنه قد اتضح بالحسابات الهندسية إن الطواف حول الكعبة المشرفة من أقل مسافة على مقاساتها الأصلية كما رفع سيدنا إبراهيم القواعد 7 أشواط حول الكعبة المشرفة تساوي السعي بين الصفا والمروة لشوط واحد. وذلك إن دل فإنما يدل على عظيم ما لاقته السيدة هاجر من معاناة وما بذلته من جهد يعي منه الرجال. ولا يخفى طبعا أنها لم تكن تسعى فوق يعني رخام مبرد ولا تحت سقف مكيف، وإنما كان ذلك وسط صحراء قاحلة من فوقها الشمس الحارقة ومن تحتها تراب أرمل. إذن نستخلص من ما سبق ما يأتي. أولا أن السعي شعيرة وركن من أركان الحج، شعيرة من شعائر الله جل وعلا، وهي مظهر مهم من مظاهر تكريم الإسلام للمرأة، أو من مظاهر تكريم المولى جل وعلا للمرأة، حيث وفاها أجرها بأن أمنها وأطعمها وآنس وحدتها، بل وفوق ذلك كله خلد ذكراها في العالمين إلى يوم الدين. وثانيا أن طاعة المولى جل وعلا والاستسلام التام لحكمه واستشعار فقر العبد وحاجته، كل ذلك من مفاتيح تفريج الكرب. وفي الختام سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.